النهاردة هعمل معاكم كيكة الموز بطريقة سهلة وبسيطة. هنعملها على البوتاجاز، على الطاسة، بدون فرن، كمان بدون مجهود، واقتصادية جدا، والشكل والارتفاع هايل. كل اللي محتاجينه كوباية ونص من الدقيق وثلاث صوابع موز. اي نوع موز متواجد عندك هيشتغل وهيديك النتيجة الهايلة دي زي ما انتوا شايفين. هنقلبها وبصوا بقى بعد القلب عاملة ازاي، خطيرة، سهلة، ما بتاخدش وقت وهي بتستوي على البوتاجاز غير الفرن، وبتطلع كده حلوة قوي قوي قوي. اول حاجة هنجيب طاسة عندنا، المقاس ده هكتب لكم المقاس جوه الصندوق الوصف، وهنزل عليها بالسكر العادي اللي احنا بنستخدمه في الشاي بتاعنا، وهستخدم 3 موزات بالعدد، الموزتين دول وهضيف كمان موز عليهم. بصي بقى، انا هعمل الموزية زي هقسمها بالنص، اللي عايز قطعيها اي تقطيع انت عايزاه، بس اشيك حاجة هي طريقة النص، انك تجيبيها بالطول، طريقة حلوة يعني وشيك كده في التقديم. تمام. وهبتدي اخليها مقاس واحد، يعني هعملها دايرة اقفلها وبعدين ابتدي اقفل باقي اللي هو الطاسة بتاعتي كلها. هفضل احط واحدة في التانية لحد ايه ما اقفل الطاسة بالشكل اللي انتوا شايفينه. 3 موزات بالظبط اخدتهم، وكده اكون انا خلصت. كل اللي عملته اني بس حطيت سكر في البداية ورصيت الموز تحت، تتسد، ما كرملتش السكر. هنا الدقيق عليه السكر، عليه البيكنج باودر وذرة الملح، وهنزل عليه بالبيض. وهنا بسيط من الزبدة، مفيش الزبدة التاني، وهقلب الخليط وهنزل بالمية. كيكة كمان بتتعمل معايا بالمية. هبتدي بقى انزل بالمية شوية بشوية لحد ما اخد القوام اللي هوريه لكم، وبرضه هسيب لكم مقدار المية اللي استخدمته، وهوريكم القوام انا عايزاه ازاي عشان تعرفي برضو تظبطي ايدك وعينك وانتي بتعمليها. بصي بقى القوام، احنا هنا هنعمل ايه، هنعمل نكهتين. هستخدم هنا الفانيليا، الفانيليا مع الموز. انسوا، على فكرة انا استاذة كيك، خاصة الكيك بتاع الفواكه، يعني لو حابة تعملي كيكة فواكه تجيني انا بدون تردد، لاني بعملها زي بره بالظبط، مش زي بره الاماكن التانية المضروبة، لا، اشهر الكافيهات على فكرة عشان اقول لكم كمان. وده القوام اللي انا عايزاه، هنزل بيه هنا جوه الطاسة بتاعتنا على الكيك كله نايم، مفيش حاجة سويتها. هاخد بقى هنا القرفة، فاسيب معلقتين في الاخر كده واضيف عليهم معلقة دي، ما تقلقيش، او ممكن تضيفي القرفة على الخليط في الاخر، وهقلبهم بشكل اللي انتوا شفتوه. تمام. وهروح واخداه بقى موزعاه في الجناب بالشكل ده. ليه؟ عشان ما اجي اكل الكيك بتاعي هيبقى فيه شرايح الموز مع طعم الفانيليا مع طعم القرفة، كل حاجة بتاخديها مختلفة عن التانية. وانتي بتاكلي هتحسي بطعم الموز، يعني قطمة فيها موز، قطمة فيها فانيليا، قطمة فيها قرفة. انسوا بقى، ده انا ساعات بدخل فيها عين جمل وبعمل فيها حركات كتير. المرة دي بس قلت اعمل لكم الكيكة بقى البسيطة اللي اسهل مما يكون. يعني لو عندك بنوتة صغننة كده وعايزة تعلميها تعمل ازاي كيك حلو، يكون كيك كده يعني كلاس، تتسد. بصوا، حطيتها على البوتاجاز على درجة حرارة تحت المتوسطة، لو وتغطي عليها الغطا، لو فيه خرم اقفليه بأي ورقة مناديل. تمام، عشان البخار هو اللي هيسويها. ما خدتش مني 20 دقيقة. بصوا، اقلبي بقى، اوبا اوبا اوبا، خطيرة، والطاسة خارجة نضيفة. لو انت بقى حابة تزودي كراميل، بصوا عملت ازاي. عايزة تعملي كراميل، ممكن تحطي شوية كراميل على جنب لو انت عايزة تضيفي زيادة، بس انصحك بلاش. الموز مكرمل، طعم الفانيليا في الكيك مع التاتش الاخير اللي ضفناه في النص بتاع القرفة، عامل ريحة وطعم ما حصلش عايزة اقول حقيقة انا كنت مبسوطة. والهوا كان شديد قوي في الوقت ده، يعني عمال يطير كل حاجة، كنت بردانة على فكرة والله. وبعدين عملت ايه، قطعتها، السكينة بتمشي بتمشي عارفة لو انت بتقطعي بطيخ كده، بطيخ يعني مستوي قوي قوي زي ما بيحكوا اهو. خطير خطير والله، تبارك الله، بحبها، كانت جميلة. عفوا. انا فضلت اكل مش عارفه اعمل ستوب، ما شاء الله عليا يعني. بصوا الكراميل عامل فيها ازاي، حلوه قوي. عامل طبقات الموز متوزع زي ما انتوا شايفين كده، طبقات، شفتوا عامل ازاي. بصوا الكيكه مش مفروله، مش تقطعي كده تلاقي فيه فراويل نازله،
يعني دراي. بصوا الكيكاية عاملة ازاي، خطيرة جدا جدا جدا. ما خدتش زبدة كتيرة، لما هكتب لكم المقادير بتاعت الزبدة مش هتصدقوا. عايزة اقول انجوي، ما تنسوش تتابعوني على قناتي دي والتانية، هسيب اللينك بتاعهم جوه صندوق الوصف. تابعوني على صفحتي على الفيس واعملوا الكيكة دي، بسيطة غير مكلفة، حلوة قوي وخفيفة. ريحة الفانيليا، طعم الموز في الكيك، حاجة جميلة حقيقي. عايزة اقول انجوي يا جماعة واعملوها وادعولي. كيكة ما حصلتش بحبها على البوتاجاز، ما بتاخدش 20 دقيقة على درجة حرارة تحت المتوسط. انجوي.